السلام عليكم، عاملين ايه؟ طبعا اي حد هيشوف عنوان الفيديو والثامبنيل بتاع الفيديو هيقول لك هو الراجل ده عايز ايه؟ يعني عاجباه ريد ديد 2 ولا مش عاجباه ريد ديد 2 ولا ايه مشكلته بالظبط؟ والحقيقه ان ريد ديد 2 من احسن الالعاب اللي انا لعبتها في حياتي، بالذات من ناحيه الستوري. يعني القصه بتاعتها من احلى القصص اللي انا شفتها مش بس في اللعب، كمان ممكن يبقى بالنسبه للافلام كمان. الريتم بتاع القصة وتقديم الأحداث، وطبعا الفويس اكتنج بتاع الناس اللي هم جايبينهم بصراحة من أحسن الحاجات اللي أنا شفتها. وده خلاني ألعب اللعبة مرتين كاملين، وانتوا عارفين إن اللعبة مش أقل مثلا من 50-60 ساعة. وما بدأتش بقى أخد بالي من حاجات صغيرة كده ممكن تكون مضايقاني، غير مثلا في المرة التالتة اللي أنا بلعب فيها اللعبة. الحاجات دي ضايقتني قوي، لأن لو كانت روك ستار اهتمت بيها شوية أو اديتها بس شوية وقت بسيط، كانت ممكن تبقى ريد ديد 2 أحسن لعبة اتعملت في تاريخ الجيمنج. الفيديو ده مش هنتكلم فيه عن الحاجات الكويسة Red Dead 2، لأن الحاجات الكويسة كلها معروفة والناس كلها مجمعة إن اللعبة عبارة عن ماستر بيس. بس النهاردة هنتكلم عن الحاجات الأنوينج الصغيرة جدا، اللي هي لو كانت اتعملت اللعبة كان هيبقى حرفيا ما فيهاش غلطة. أنا عبد البديع، والنهاردة هنتكلم عن ليه Red Dead 2 كان ممكن تبقى أحسن لعبة في تاريخ الجيمنج. من أكبر المشاكل في Red Dead اللي أنا بدأت أخد بالي منها برضه في تالت مرة اللعب، ان الميشنز بتاعتها سكريبتد قوي او لينير قوي. بمعنى ايه؟ ان الميشن هي اتجاه واحد بالظبط، لو حاولت تعمل اي حاجه تانية غير اللي هو بيقولك عليه بالظبط هيقولك ميشن فيل. ودي حاجه مع الوقت هتبقى ممله، لان الميشنز في ريد ديد 90% منها عباره عن ان انت بيجيلك كاتسين او فيديو، بعديها بتركب الحصان تروح مكان الميشن، بعد كده بيجيلك فيديو تاني، بعدين في حاجه بتبوظ فبتبتدوا تضربوا نار على بعض. واصلا هي الشوتينج بتاعها مش ممتع قوي. يعني لو انت مش بتستخدم الديد اي سيستم ده هتلاقي الموضوع الكنترولز مش لطيفه خالص. وبعدين بعد ما تخلص الميشن بتركب الحصان تاني وتهرب، ومعظم الميشنز بالطريقه دي. وانا مش فاهم ليه روك ستار ما ادتش حريه اكتر للعيبه ان هم يعملوا اللي هم عايزينه. انا مثلا عايز اخش الميشن دي من الناحيه التانيه، او عايز استخدم سلاح تاني، او عايز ما اضربش نار خالص واعمل الميشن من غير ما حد يشوفني. فالريستريكشن ده مش حلو. يعني في لعب اقل بكتير من ريد ديد بتدي للناس حريه اكتر ان هم ينفذوا الميشنز بتاعتهم. والمشكله كمان ان ميشن فيل دي بتبقى على اتفه الاسباب، وساعات بتبقى على حاجات مش منطقيه. زي مثلا في ميشن انك تسرق بنك وضربت حد من اللي موجودين في البنك، which is حاجه طبيعيه جدا في سرقه بنك، يعني اكيد لازم تضرب حد تخوف الناس بتاع، فقال لك ميشن فيل. بتبقى مش مفهومه، بتحسسك ان روك ستار عايزاك تعمل بس اللي هم عايزينك تعمله. من اكتر الميشنز اللي مشهوره في ريد ديد 2، واللي بتوريك قد ايه فعلا روك ستار ممشيه الناس كانها على قضيب قطر، ومش من حقهم يعملوا اي حاجه روك ستار مش عايزاهم يعملوها، هي محل السلاح اللي في سان ديني. الميشن دي اللعبه مش هتقولك عليها ومش هتوريها لك خالص، انت اللي بتفتحها غالبا عن طريقه ان انت تساعد حد. يعني تدي مثلا شحات فلوس، او تساعد حد مثلا بيحاولوا يضربوه. هيقول لك ان في بوكر جيم فوق محل السلاح اللي في سان ديني وممكن تسرقها، لان انت طبعا مكتوب على وشك انك حرامي، الناس كلها عارفه يعني، فبتقول لك على حاجات تسرقها. المهم ان انت لما تروح محل السلاح هتلاقي فعلا في مزيكا جايه من فوق، وهتعرف ان في لعبه بوكر، بس انت ما عندكش الاوبشن خالص انك توصل لها. لا في سلالم تطلعك فوق، والبيبان كلها مقفوله، وحتى البادي جارد اللي واقف بره مش من حقك تتكلم معاه ولا تتناقش معاه ولا حتى تتخانق معاه. طبعا الجيمرز على اليوتيوب وعلى الانترنت كله ضيعوا عمرهم ان هم يحاولوا يدخلوا الميشن، لحد ما طلع الموضوع بسيط خالص، انك لازم بس تخبط على الباب عشان تانتراكت واللعبه تفتح لك الميشن. بعد كده اللعبه تاني بتدخلك في نفس الطريق اللينير السكريبتد اللي هو اتجاه واحد، ان انت كل حاجه مكتوبه لك، هتتخانق مع الراجل، هتقتله، وهتطلع تكسر الباب وتخش تسرق البوكر جيم. طبعا دي سايد كويست، فكان ممكن تسيبها للناس تعمل فيها اللي هي عايزاه. لما تيجي تقارن مثلا بين دي وبين مثلا الوير وولف ميشن في ويتشر 3، او مثلا الميشنز اللي بتفتح بيها اسلحه بتاعت جوست اوف تسوشيما، هتلاقي الموضوع مختلف تماما، وهتحس ان انت مربوط ربطه غريبه كده. والميشن دي مشهوره جدا، ومش مشهوره بطريقه كويسه، مشهوره انها ريستريكتيف جدا. برضو من الكلام اللي كان بيتقال قبل ما اللعبه ما تنزل، ان انت ممكن تلعب اللعبه من غير الرادار، تقفل الرادار وتلعب اللعبه فري كده. وفي رايي ان اللعبه مش مصممه خالص ان هي تشتغل بالطريقه دي. المفروض ان الهدف من الموضوع ده ان انت تقفل الرادار وتركز بقى مع الام بي سيز او الشخصيات اللي في اللعبه، وهما بيقولوا لك تمشي ازاي، تخش بقى من جنب الجبل ده هتلاقي شجره مش عارف ايه والكلام ده.
والموضوع يعني ينفع يتعمل، هو صعب وبالنسبه لي ما كانش ممتع خالص، بس هو شغال طول ما انت بره ميشن. اول ما تخش ميشن مستحيل تلعب من غير الرادار، لان اللعبه بتبقى حاطه لك خط كده على الرادار لازم تمشي وراه، ما ينفعش تاخد اي طريق تاني غيره. لو خدت اي طريق تاني غيره هيقول لك ميشن فيلد. وطبعا ليفل الريستريكشن او التقييد ده مش كويس خالص، ومش هيحسسك خالص ان انت مستمتع باللعبه. انا في الاول كنت مستمتع جدا بقصه اللعبه، وكنت مرست جدا فيها ومش مركز مع اي حاجه تانية. لما خلاص الانبهار بتاع القصه راح وعرفت القصه او تقريبا حفظتها، بقيت بقى اركز في الحاجات الصغيره التانية. برضه من الحاجات اللي كان ممكن تخلي اللعبه بيرفكت هو الكامب سيستم. الكامب سيستم القصه بتاعته مش لايقه خالص على الجيم بلاي بتاعه، بمعنى ان انت ممكن ما تعملش اي حاجه خالص في الكامب سيستم، هتلاقي القصه ماشيه عادي واللعبه شغاله عادي ومفيش اي حاجه بتحصل مختلفه. المفروض ان نظريا الكامب سيستم بيسمح لك تدونيت او تتبرع بفلوس او بحيوانات اصطادتها او بهدوم او باي حاجه عشان العصابه كلها تشترك فيها والكامب نفسه يكبر. بس انت ممكن ما تعملش كده خالص، واللعبه مش بتعاقبك باي طريقه على ان انت ما تعملش كده. في ناس شايفه ان ده ميزه، انا بصراحه شايف ان ده عيب. يعني ما ينفعش القصه تبقى على عصابه المفروض انها شبه العيله كده ومترابطه جدا وكلهم بيخافوا على بعض، ويبقى انا عندي اوبشن ان انا ما اعملش اي حاجه في الكامب، ولا اديهم فلوس ولا اديهم اكل، والقصه تفضل شغاله زي ما هي والميشنز مش بتتقفل. الموضوع ده كان ممكن يتهندل بطريقه احسن بكتير، زي مثلا في اساسنز كريد فالهالا اللي مع تحفظات الكتير عليها، بس في نفس الوقت هي مهندله الموضوع ده كويس جدا. انت لما بتحط ريسورسز في الكامب بيحصل له ابجريد، والابجريد ده بيفتح لك ميشنز جديده، وساعات مش هتعرف اصلا تكمل الستوري غير لما تابجريد الكامب تخليه يقدر يستحمل الحاجات اللي هتحصل في الستوري بعد كده. دي حاجه انا معرفش هي ديزاين شويس يعني هما مختارينها ولا سقطوها، بس في رايي انها كان ممكن تتظبط احسن من كده بكتير. برضه من الحاجات اللي موجوده لمجرد ان هي تبقى موجوده بس هي مش معموله كويس هو نظام الفلوس او الايكونومي بتاع اللعبه. الايكونومي بتاع اللعبه بيبوظ بدري قوي، يعني في ميشن في الاول خالص بتديك فلوس كتير قوي، بتلاقي نفسك بعدها مش محتاج فلوس في اي حاجه. المفروض ان انت الفلوس بتستخدمها عشان تشتري حصنه او اسلحه او اكل للكامب، بس زي ما قلت لك ان الكامب اصلا مش محتاج الحاجات دي ومش هيطالبك بيها خالص، وانت ممكن ما تتبرعش باي حاجه للكامب، فانت مش محتاج فلوس في اي حاجه، فمش هتلاقي عندك اي حافز ان انت تروح تعمل حاجه تجيب لك فلوس، زي ان انت تسرق قطر او تسرق بنك او تسرق اي حاجه عامه، او تبيع شويه حيوانات اصطادتهم. وده ما ينفعش خالص، لان الهدف بتاع اللعبه اصلا المفروض ان العصابه بتحاول تسرفايف، وان هم بيحاولوا تاني يقفوا على رجليهم بعد ما العمليه بتاعتهم باظت والفلوس كلها راحت. فما ينفعش ان الميشن الاولانيه، او مش الاولانيه، هي تقريبا رابع ميشن، يعني تديك فلوس كتير قوي كده. ده غير ان في حاجات كتير موجوده لمجرد انها تبقى موجوده، لكن هي اكشلي مش مهمه خالص وملهاش لازمه ومش هتفتقدها يعني. زي الاكل والشرب بتاع ارثر، المفروض ان انت نظريا المفروض تاكل ارثر بشكل مستمر عشان ما يتعبش والستاتس بتاعته ما تقلش وكده، وده موجود في اللعبه فعلا، بس انت مش هتحس بفرق لو ما اكلتوش. يعني الفكره بس ان هو هيخس شويه وهيبان على شكله، لكن انت مش هتتاثر قوي في الجيم بلاي بتاعك لو ما اكلتش ارثر، مع ان في اكلات معينه بتزود الاستامينا او الهيلث بتاعته، ودي اللي انت هتلاقي نفسك بتدور عليها، لكن كون ان انت تاكله بصفه مستمره ده مش حاجه مهمه خالص. طبعا لو انت لسه معايا لحد دلوقتي احب اشكرك ان انت استحملتني كل ده. احنا لسه ما خلصناش، بس لو انت عاجبك الفيديو لحد دلوقتي اعمل له لايك وشير، ما تنساش تسبسكرايب عشان ما يفوتكش الفيديوهات الجديده. عايز اقول له كمان ان في يوتيوبر من اليوتيوبرز المفضلين بالنسبه لي اللي هو نيكي جيكي عامل فيديو عن الموضوع ده برضو، وفيديو شارح حاجات اكتر، لو عايزين تشوفوها هحطه لكم في الديسكربشن. برضو من الحاجات اللي موجوده لمجرد انها تبقى موجوده هي النوم. انت مش المفروض خالص تنيم ارثر بطريقه مستمره. انا قعدت 5 6 ايام ما نيمش ارثر عادي وما كانش اي حاجه بتحصل، كان هو مكمل عادي مش هيقع من طوله يعني. والنوم ده هياخدنا لحاجه تانية، هي الكامبينج في اللعبه. الكامبينج ان انت تعمل كامب في اي حته، خيمه وكده عشان تعرف تاكل وتنام، هو حاجه شالو جدا وسطحيه جدا، لان اللعبه هي اللي بتختار لك كل حاجه. انت مثلا مش هتقعد تدور بقى على حته ارض مثلا تنفع تكامب فيها وحته مثلا تكون ضله، لا اللعبه هي بالتليبورت كده بتوديك لحته هي اختارتها وبتعمل لك فيها كامب وخيمه ونار، لدرجه ان انت ممكن كامب في وسط المطر في وسط الميه عادي. فطبعا حاجه مش منطقيه خالص ومش مفهومه خالص. الحاجه الوحيده اللي في السيستمز دول اللي ممكن تبقى ريليفنت شويه هي نظافه الحصان بتاعك. انت لازم تنظف الحصان بتاعك بصفه مستمره، بس بصفه مستمره دي برضو معناها كل كام يوم عشان الهيلث بتاعه ما يقلش والاستامينا بتاعته ما يقلش ويفضل يجري معاك. في نفس الوقت برضو تنظيف الاسلحه، لازم تنظف السلاح بتاعك من الصدى والرست عشان
البرفورمانس بتاعته ما تقلش. بس برضه نفس الكلام، انت لو ما نضفتوش مش هتحس بفرق قوي. يعني مثلا مش ان الراجل هيبقى يموت في 4 طلقات فلما تنضفه هيبقى يموت في طلقتين، لا، الفرق مش كبير خالص ومش هتحس بيه خالص وانت بتلعب، لدرجه ان انت هتنسى لحد ما اللعبه تفكرك انك لازم تنضف السلاح بتاعك. وبمناسبه الاسلحه، هنتكلم على حاجه غريبه جدا انا مش فاهم هم عملوها كده ليه. ان انت مالكش لود اوت ثابت، يعني مش معروف مثلا ان الاسلحه بتاعتك هم دول ودول والطلق اللي فيهم هو الطلق ده والطلق ده، لا، اللعبه بتقعد تريست وتغير الاسلحه وتغير الطلق بطريقه غريبه جدا، بطريقه راندم جدا، وبتمنعك ان انت يبقى ليك لود اوت ثابت. يعني بتمنعك ان انت يبقى خلاص انا مثلا ده سلاحي المفضل فانا هفضل العب بيه، لا، اللعبه بتفضل تغير على مزاجها، ودي حاجه طبعا مش مفهومه خالص. بعد كده هنتكلم على البوليس. البوليس فيه حاجه كويسه وحاجه وحشه. الحاجه الكويسه هي الويتنس سيستم، ان انت لما حد بيشوفك بتعمل حاجه غلط او جريمه بيحاول يجري ويروح يبلغ اقرب ضابط او اقرب بوليس واقف جنبه، وساعتها انت بيبقى عندك الاوبشن بقى تعمل اللي انت عايزه، يا اما تجري وراه وتحاول تقتله عشان ما يقولش لحد، يا اما تربطه وتسيبه مكانه، يا اما تحاول تعمل قدامه جريمه تانية فيخاف وما يروحش يبلغ حد. والسيستم ده ممتع جدا وبيخليك انت اللي تختار انت عايز تعمل ايه. لو انت في حته مثلا مش هتجيها تاني، خلاص انت ممكن تسيبه وتجري وخلاص على ما هو يروح يبلغ حد اصلا هتكون انت مشيت. الحاجه اللي مش حلوه بقى هي الوانتد سيستم، ان انت امتى بتبقى وانتد وامتى البوليس بيدور عليك وامتى محدش عارف انت مين. انا قعدت كتير جدا مش فاهم القصه دي واتفرجت على فيديوهات كتير قوي عشان افهمها، ان انت امتى تبقى وانتد. لو لابس قناع محدش هيعرفك، بس لو لابس قناع وعندك باونتي في المكان ده هيعرفوك. والموضوع مش المفروض يبقى معقد كده، بالذات في لعبه البوليس فيها اساسي كده، لان انت بتلعب اوتلو او حرامي او راجل عصابات، طبيعي ان البوليس هيبقى جزء كبير جدا وجزء مهم جدا من اللعبه، فالمفروض يبقى الموضوع مشروح بطريقه ابسط من كده. واخيرا هنتكلم على الاونر سيستم. الاونر سيستم ببساطه هو حاجه بتقيس انت راجل طيب ولا انت حرامي مفتري. يعني انت ماشي تقتل في مخاليق ربنا عمال على بطال، في الاونر سيستم بتاعك بيقل او الاونر ريتنج بتاعك بيقل، او ماشي تساعد الناس مثلا وتديهم فلوس وتنقذهم فالاونر بتاعك بيزيد. المشكله ان الموضوع ده ملوش اي لازمه. يعني انت لو قررت تعمل كل حاجه غلط في الدنيا والاونر بتاعك يبقى قليل جدا، هي بالظبط لو انت بتعمل حاجات كويسه والاونر بتاعك كبير، العالم مش بينتراكت خالص او مش بيرياكت خالص على الجزء ده. يعني مثلا في لعبه ديس اونرد كان العالم بيتاثر بقراراتك وباختياراتك. يعني انت لو ماشي تقتل في الناس المفروض ان الفئران هتزيد والجثث هتزيد والوباء اللي في العالم هيزيد. يعني انت لو ماشي بطريقه ستيلثي او متخفيه وبتحاول تعدي من الناس من غير ما يجوا جنبك ومن غير ما تقتلهم، هتلاقي العالم بقى اهدى ومشاكله اقل والامراض قلت وكده. موضوع الاونر في ريد ديد 2 مش بيأثر في حاجه غير كات سين او فيديو كده في الاخر خالص في اخر اللعبه، ومش بيأثر على الاوتكم بتاع القصه هي. وده كان ممكن يتهندل بطريقه حلوه جدا تربط كل السيستمز مع بعض. يعني مثلا انت محتاج فلوس عشان تابجريد الكامب بتاعك وتانلوك ميشنز جديده في الكامب، بس انت مش هتعرف تجيب فلوس غير لو بدات تسرق بنوك وتسرق قطر وتعمل حاجات اللي هي حاجات العصابات، فالاونر بتاعك هيقل. ساعتها انت هيبقى لازم تقرر بقى انت عايز الاونر بتاعك يقل بس الميشنز تتفتح اسرع او اللعبه تكمل اسرع او الستوري تكمل اسرع، ولا عايز تفضل شخص كويس وساعتها اللعبه هتاخد منك وقت اكتر فان انت تجيب فلوس وتفتح الميشن. برضو مع كل اللي قلناه ده ريد ديد 2 ستيل من احسن الالعاب اللي اتعملت في تاريخ الجيمنج. الستوري فعلا حلوه جدا وهتخليك تدخل في وسطها وتتعاطف معاها جدا، ومش هيفرق معاك خالص كل الكلام اللي انا قلته في الفيديو ده. اللي لاعب ريد ديد 2 يقول لي في الكومنتس ايه رايه في اللعبه، ولو ما لعبش يروح يلعبها بسرعه لان هي اكيد هتعجبه. طبعا لو عجبك الفيديو لايك وشير واعمل سبسكرايب عشان ما يفوتكش الفيديوهات الجايه. سلام عليكم.